السلام عليكم. اذا نكملوا هذا الدرس ديال لي ترانسفورماسيون رابيد لي ترانسفورماسيون لونت. الوغ شفنا في الفيديو الاول واحد الغابيل على هاد لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. تعرفنا على لوكسيدون، قلنا هو اللي كيكون قاد انه يكتسب دي زيلكترون، لو ريدكتور هو اللي كيعطي اللي كيمنح هاد لي زيلكترون. تعرفنا على لو كوبل اللي كيتكون من لوكسيدون اي لو ريدكتور كونجوغي. تعرفنا على لا دومي ايكواسيون اللي كتبين لنا هاد لا بوسيبيليتي اننا ندوزو من لوكسيدون لو ريدكتور ولا الاكس. الوغ كنكتبوا هاد لا دومي ايكواسيون على هاد الشكل. دائما لوكسيدون هو اللي كيكون حداه واحد لو نومبر ديال لي زيلكترون. الوغ هاد لوكسيدون فاش كيكتسب هاد لي زيلكترون كيعطينا لو ريدكتور الا فقد دي زيلكترون كيعطينا لوكسيدون. من بعد شفنا الطريقه كيفاش نكتبوا هاد لا دومي ايكواسيون تكون ايكيليبري لا من ناحيه ديال لي زيليمون شيميك ولا من ناحيه ديال لي شارج الكتريك. عطينا لا ميثود اللي خاصنا نتبعو. شفنا كيلكو زيكزامبل. بقى لكم هاد ليكزامبل هذا غادي نخدموه دابا، اللي كيتكون يعني هاد لو كوبل اللي كيتكون من لي زيون دو ديكرومات يعني سي ار. الوغ كنبداو بهاد لوكسيدون. الوغ دائما الاول راه هو لوكسيدون، الاول في لو كوبل هو لوكسيدون. الوغ سي ار 2 او 7 2 موان، نديرو دو فلاش ونكتبو في هاد لو كوتي هذا لو ريدكتور سي ار 3 بلس سي لي زيون كرومات 3. اذا نتبعوا هاد لا ميثود. في الاول الفو اجوستي ولا ايكيليبري تو لي اتوم اوتر كو لوكسيجين اي ليدروجين. نورمالمون هنا خصنا نكتبوا اليمون، لان مثلا هذا راه ايون، هذا راه اتوم ولكن بجوج سي ليليمون دو فير. اذا من الاحسن هنايا نكتبوا اليمون autre que l'oxygène et l'hydrogène. Alors les éléments autres que l'oxygène et l'hydrogène هنا كاين عندي l'oxygène. alors شنو بقى l'élément c'est لو كروم. يعني غادي نبداو بهاد ليليمون هذا. هنا عندي 2 هنا عندي 1. هذه راه لا شارج يعني لو نومبر ديال ليليمون دو كروم راه هنا 1. او باش تكون عندي نفس العدد اللي في هاد لو كوتي هو اللي هنا خاصنا نضربو في 2. ندوزو لوكسيجين. الوغ هنا عندي 7 اتوم دوكسيجين، هنا ما عنديش. الوغ غادي نزيدو في هاد الطرف هذا H2O يعني لا موليكول دو اللي كتكون مع اتوم دوكسيجين، يعني غادي نزيدو 7 موليكول دو. الوغ بان لي هنايا الهيدروجين. او شحال عندي مع اتوم ديدروجين؟ عندي 14. الوغ سي 7 فوا 2 سي 14 اتوم ديدروجين. الوغ هنا غادي نزيد. الوغ بالنسبه لاتوم ديدروجين كنزيد H+، غادي نزيدو 14 H+. ندوزو دابا لي شارج. يعني بور اجوستي لي شارج كنزيدو واحد لو نومبر ديال لي زيلكترون. فين غنزيدو هاد لي زيلكترون؟ دائما كيكونوا في الجهه اللي كيكون فيها لوكسيدون. ها هو لوكسيدون. اذا هنا غادي يكون واحد لو نومبر ديال لي زيلكترون. هاد لو نومبر هو اللي خاصنا نقلبوا عليه بور اجوستي لي شارج. الوغ غادي نشوفوا في هاد لو كوتي شحال عندي من شارج. الوغ هنا عندنا 2 شارج نيجاتيف كنديرو موان 2. هنا عندنا 14 شارج بوزيتيف يعني كنضربوا هاد 14 في هاد لا شارج. الوغ بلس 14 بلس ولا نديرو هنايا موان هاد لو نومبر هذا اللي بغينا نعرفو. باغ اكزومبل نديرو اكس، نديرو ايتيغال. نشوفو هاد لو كوتي شحال فيه من شارج. الوغ فيه 3 شارج بوزيتيف ولكن ما نساوش نضربوها في 2 اللي غادي تعطينا 6 شارج بوزيتيف. او دابا غادي نقلبو على اكس. او هنايا غادي تعطيني سي 12 موان اكس ايتيغال 6. الوغ اكس ايتيغال 6 وبالتالي هاد لو نومبر هنايا هو 6. وبالتالي كتكون عندنا واحد لا دومي ايكواسيون ايكيليبري اللي كتعني بان هاد لوكسيدون سو ترانسفورم en réducteur conjugué en gagnant 6 électrons en présence d'un milieu acide. يعني H+ هو اللي كيميز هاد لي ميليو اسيد. ندوزو دابا لو كوبل الثاني اللي عطيتكم تكتبوا لا دومي ايكواسيون ديالو دون ان ميليو بازيك اللي كيتكون من لي زيون بيرمانغانات و لو ديوكسيد دو مانغانيز. الوغ هنايا باش نكتبوا لا دومي ايكواسيون كنتبعوا هاد لا ميثود يعني بحال اللي عندنا ان ميليو اسيد. الوغ هنا غادي نبدا بلوكسيدون سي MnO4 موان، نديرو دو فلاش ونكتبوا هنايا لو ريدكتور. الوغ غادي نبداو بلي زاتوم ولا ليليمون اوتر كو لوكسيجين اي ليدروجين. هنا عندنا ليليمون مانغانيز. الوغ هنا عندي 1 هنا عندي 1 مزيان. دوزو ليطاب الثانيه ايكيليبري لي زاتوم دوكسيجين. هنا عندي 2 اتوم دوكسيجين وهنا عندي 4 اتوم دوكسيجين. الوغ فين غادي نزيد في هاد الطرف هذا هو اللي ناقصو لي زاتوم دوكسيجين. الوغ شحال ناقص 2؟ الوغ غادي نزيد 2 موليكول دو. الوغ باننا هنايا ليليمون هيدروجين شحال كاين 4. الوغ بور اجوستي ليدروجين غادي نزيدو 4 H+.
بالنسبه لي شارج هنا عندي 3 شارج ولا 4 شارج بوزيتيف موان اون شارج نيجاتيف، يعني 4 موان 1 سي 3، وهنا عندي 0 شارج. الوغ بالتالي خصنا نزيدو هنايا، الوغ باش تكون هنايا 0 خصنا نزيدو 3 شارج نيجاتيف. الوغ هنا كملنا لي زيتاب بالنسبه للميليو اسيد. الوغ باش نبينو بان راه عندنا ميليو بازيك، غادي نزيدو في هذا لو كوتي هذا نفس العدد ديال اش بلس، غادي نزيدو ديال اش او موان، وغادي نزيد حتى في هذا الطرف هذا. الوغ بلس 4 اش او موان. الوغ هنايا هاد اش بلس فاش كتفاعل مع اش او موان كتعطينا اش 2 او. الوغ هادو الا جمعناهم بجوج شنو غادي تعطينا؟ الوغ غادي نعاود نكتب هاد لا دومي ايكواسيون. الوغ هادي غادي تعطينا هي 4 اش 2 او، يعني باش ما نطولوش بزاف هادي 4 اش 2 او غادي نختزلو هنايا مع هاد 2 اش 2 او، يعني غادي تمشي هادي وغيبقى لنا هنايا 2. اذا هنايا بلس 2 اش 2 او بلس 3 électrons 2 flèches Mn ou 2 plus 4 H au moins. وبالتالي كنكونوا كتبنا هاد لا دومي ايكواسيون فواحد لو ميليو بازيك. اذا بعد ما تعرفنا على لا دومي ايكواسيون كيفاش نكتبوها انطلاقا من واحد لو كوبل، غندوزو دابا نشوفو كيفاش نكتبو ليكواسيون بيلون ديال واحد لا رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. الوغ قلنا بالنسبه لهاد النوع ديال لي رياكسيون راه كيتميزوا بواحد لو ترانسفير دي زيليكترون اونتر لي رياكتيف. الوغ هاد لا رياكتيف كيكون لوكسيدون بواحد لو كوبل، لو ريدكتور بواحد لو كوبل اخر. يعني بالنسبه لهاد لي رياكسيون كيكون مشارك فيهم دو كوبل، يعني الا تفاعل هاد لوكسيدون ديال هاد لو كوبل راه اوتوماتيكمون غيتفاعل مع لو ريدكتور ديال لو كوبل الثانيه. عاوتاني الا تفاعل هاد لوكسيدون هذا راه غادي يكون لو رياكتيف الثاني راه هو لو ريدكتور. دائما لوكسيدون كيمشي مع لو ريدكتور. الوغ دابا كيفاش نكتبوا هاد ليكواسيون؟ كنبداو بلا دومي ايكواسيون ديال كل كوبل. الوغ كنكتبوا بالنسبه للكوبل الاول كنكتبوا لا دومي ايكواسيون. الوغ هاد هادي يعني لو نومبر ديال لي زيليكترون. بالنسبه للكوبل الثاني عاوتاني كنكتبوا هاد لا دومي ايكواسيون. اذا هنا كنبداو بلوكسيدون، الا كان لو رياكتيف هو لوكسيدون الوغ هنا لو رياكتيف غيكون لو ريدكتور، يعني كنبداو بلو ريدكتور. اذا كنكتبوا هاد لي دو دومي ايكواسيون وكنجمعوهم. مي قبل ما نجمعوا هاد لي دو دومي ايكواسيون خاص يكون نفس العدد، يعني ميم نومبر ديال لي زيليكترون. الوغ هنا هاد العدد هذا اللي كيكون هنا هو اللي غادي نضربوا فيه هنا، الوغ فوا بي. عاوتاني العدد اللي الفوق الوغ ا، اذا هنا غادي نضربوا في ا باش يكون عندنا ميم نومبر دي زيليكترون، يعني غادي يكون هنايا ا فوا بي، يعني كيكون واحد العدد حنا غادي نشوفو في لي زيكزامبل، وهنا كيكون نفس العدد. اذا في هذه الحاله ممكن اننا نجمعوا هاد لي دو دومي ايكواسيون، يعني كنجمعوا لي رياكتيف بوحدهم. الوغ لي رياكتيف شنو غادي يكون عندنا؟ غادي يكون بي فوا او، يعني لوكسيدون لو كوبل الاول بلس. الوغ هاد لي زيليكترون اللي كيكونوا هنا بما ان نفس العدد غادي يكون في هاد لو كوتي وفي هاد لو كوتي، يعني كنختزلو به، يعني ما كنكتبوش لي زيليكترون بلس ا فوا لو ريدكتور ديال لو كوبل الثانيه. الوغ شنو كيعطينا هنا؟ كنديرو اون فليش. في لا دومي ايكواسيون كنديرو دو فليش، هنا كنديرو اون فليش لان كنكونوا عارفين لو سونس، يعني راه كنكونوا عارفين بان هذا هو اللي غادي يتفاعل مع هذا باش يعطيونا هاد لي برودوي. الوغ بالنسبه لي برودوي عاوتاني كنجمعوا لي برودوي ديال هاد لي دو دومي ايكواسيون. الوغ سي بي و لو ريدكتور 1 بلس ا و لوكسيدون ديال لو كوبل الثاني. وبالتالي كنحصلوا على ليكواسيون بيلون اللي كتعبر لنا على هاد لا رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. الوغ بالنسبه لهاد ليكواسيون ما عمر ما كيكون فيها لي زيليكترون، يعني انا كتبتها لكم هنا تو لي زيليكترون سيدي بار لو ريدكتور، يعني لي زيليكترون كاملين اللي كيعطيو لنا هاد لي ريدكتور راه سون كابتي بار لوكسيدون، وبالتالي ما كيبانو لناش كاع لي زيليكترون في هاد ليكواسيون. ندوزو دابا لواحد ليكزامبل، لا رياكسيون اونتر لي زيون Ag, les ions d'argent et le cuivre. Alors, أول حاجة غادي نكتبو la demi-équation de chaque couple. Alors, le couple الأول غادي نبداو l'oxydant حيت هو اللي غادي يتفاعل Ag+. Alors, باش يعطينا هنايا le réducteur Ag, il faut capter
ان الكترون. ندوزو لا دومي ايكواسيون الثانيه ديال هاد لو كوبل. الوغ هنا شكون اللي غادي يتفاعل؟ سي او، يعني لو ريدكتور. هو باش غادي نبدا نديرو دو فلاش ونكتبو هنايا لوكسيدون. دائما لوكسيدون هو اللي كيكون حداه لي زيليكترون. الوغ لوكسيدون هو اللي يعني كيكتسب لي زيليكترون. الوغ كابت دي زيليكترون. شحال خاصو يكتسب من الكترون؟ يكتسب دو زيليكترون. وبالتالي هذه هي لا دومي ايكواسيون. الوغ باش نعرفوا ليكواسيون بيلون، الوغ غادي نجمعوا ما بين هاد لي دو دومي ايكواسيون. الوغ قبل ما نجمعوهم خاص يكون عندنا ميم نومبر ديال لي زيليكترون. هنا عندي ان الكترون وهنايا دو، وبالتالي غادي نضربو هنايا في دو وهنايا في ان، ولا بلا ما نديروها، ونجمعوا هاد لي دو دومي ايكواسيون. يعني اللي في هاد لو كوتي هما لي رياكتيف واللي في هاد لو كوتي هما لي برودوي، وكنلقاو هاد ليكواسيون. قبل ما نساليو هاد لو رابيل غنهضروا دابا على لوكسيداسيون لا ريدكسيون. ماشي لوكسيدون ريدكتور مي اوكسيداسيون ريدكسيون. نرجعوا لهاد ليكزامبل. بالنسبه ل Ag+ اللي كيمثل لوكسيدون، شنو وقع ليه بور سو ترانسفورمي اون Ag؟ il a capté un électron. هاد Ag+ كنقولوا il se réduit en Ag. شنو وقعت ليه؟ وقعت ليه واحد الريدكسيون. شنو كيكون في الريدكسيون؟ كيكون فيها واحد لو غان دي زيليكترون، يعني واحد الاكتساب ديال لي زيليكترون. بالنسبه لهاد Cu، يعني لو ريدكتور pour se transformer en Cu2+, il a cédé 2 électrons. كنقولوا في هذه الحاله بان هاد لو ريدكتور s'oxyde en Cu2+. يعني شنو وقع ليه؟ وقع ليه واحد لوكسيداسيون. لوكسيداسيون شنو كيوقع فيها؟ كيوقع فيها واحد لا بيرت دي زيليكترون. هنا غادي نعطيو لي ديفينيسيون. l'oxydant دائما se réduit au réducteur. On dit qu'il subit une réduction. دائما l'oxydant subit une réduction. هنا une réduction. بالنسبة le réducteur il subit une oxydation. كنقولوا s'oxyde. شنو هي l'oxydation؟ هي واحد لا perte des électrons. و لا ريدكسيون هي واحد لو غان كيوقع فيها واحد لو غان، يعني واحد الاكتساب ديال لي زيليكترون. يعني في هذه العمليه هذه وقعت واحد الاكتساب ديال لي زيليكترون. هذه يعني الا مشينا في هذا لو سونس هذا، يعني فاش كيكتسب هذا دي زيليكترون راه كنسميوها ريدكسيون. الا مشينا في هذا لو سونس هذا راه اوكسيداسيون. يعني نتوما غير تسمعوا اوكسيداسيون غادي تبداو هنايا ب لو ريدكتور. الا سمعتو ريدكسيون غادي تبداو هنايا هاد الطرف بلوكسيدون. يعني في لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون، اما كنقولوا رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون ولا رياكسيون ريدوكس بحال. اذا في هاد لي رياكسيون كيوقعوا جوج الحوايج، كيوقع ريدكسيون ديال لوكسيدون و اوكسيداسيون ديال لو ريدكتور. وبالتالي كنكون عطيتكم جميع المعلومات اللي خاصكم تعرفوا على هذا النوع ديال لي رياكسيون. دابا ندوزو لا بارتي الثانيه. في هاد لا بارتي غادي نتعرفوا على لي ترانسفورماسيون لونط لي ترانسفورماسيون رابيد. شنو كنقصدوا بهم؟ كيفاش نفرقوا ما بين هاد لي دو تيب؟ نبداو ترانسفورماسيون رابيد بحال الاسم ديالها، يعني هاد التحول سريع، يعني كيكون في واحد المده اللي هي صغيره بزاف، يعني فراكسيون دو سكوند. يعني هاد المده ما كافياش اننا نتبعوا ليفولوسيون ديال هاد لا ترانسفورماسيون هادي. ما نقدوش نتبعوا هاد ليفولوسيون لا بلوي نو، يعني بالعين المجرده، ولا بلي زاباراي اللي عندنا في لابوغاتوار. يعني بطريقه اخرى هاد لي ترانسفورماسيون هادو كيوقعوا في واحد الوقت اللي هو قصير بزاف. ما كنقدوش نميزو ما بين ليطا انيسيال وليطا انترميديير وليطا فينال، يعني كيوقع دغيا. بحالاش هاد لي ترانسفورماسيون بحال لي رياكسيون دو بريسيبيتاسيون اللي شفتو في الكوليج. يعني فاش كتزيدوا واحد هيدروكسيد دو صوديوم على دي سوليسيون اللي فيهم دي زيون، مثلا واحد سوليسيون اللي فيه لي زيون Cu2+، كيتفاعل مع هاد H- كيعطينا داك الساعه هاد لو بريسيبيتي، هاد الراصب هذا كيبان لنا داك الساعه. يعني غير كنزيدوا هاد هيدروكسيد دو صوديوم كنشوفوا بان راه تكون هاد لو بريسيبيتي. كنقولوا في هاد الحاله بان راه عندي واحد لا ترانسفورماسيون رابيد.
ندوزو دابا لي ترانسفورماسيون لونت. يعني فاش كنقول اون ترانسفورماسيون لونت هي واحد لا ترانسفورماسيون كي دور دو كيلكو سكوند ا بليزيور اور، يعني اللي كتوقع في واحد المده اللي كتكون كافيه اننا نتبعوها اما بلو نو ولا بلي زاباراي دو ميزور ايزويل، يعني اللي كيكونوا في لابوراتوار. يعني في هذا النوع ديال لي ترانسفورماسيون كنقدروا نميزو ما بين ليطا انيسيال و ليطا فينال. Quelques exemples ديال هاد les transformations c'est les réactions, quelques réactions d'oxydoréduction مثلا اللي كتوقع ما بين le zinc et les ions de cuivre. alors هادي c'est une transformation اللي كتكون lente، يعني كيبقى يتكون غير بشويه هاد Cu وكيبقى يعني هاد Cu de plus اللي كيكون في لا سوليوشن كيكون عطيها واحد لا كولور بلو، ما كيبقى كيختفي داك لا كولور بلو. اذا هادي c'est une transformation lente. ولا مثلا لا رياكسيون اللي كتوقع ما بين لو كويفر و لي زيون دارجون. الوغ مثلا الا خدينا هنايا واحد المورسو دو كويفر ديال النحاس وحطيناه في واحد لا سوليوشن اللي فيه هاد لي زيون اجي بلس مثلا نيترات دارجون، شنو كنلاحظوا من بعد مده ان هاد لا سوليوشن كيولي اللون ديالو بلو لان فيه كيبقاو يظهروا هاد لي زيون Cu دو بلس، وواحد الطبقه كتكون على هاد المورسو هذا ديال الكويفر، هاد الطبقه ديال لارجون. اذا هاد لا ترانسفورماسيون كتوقع في واحد المده اللي كتكون كافيه اننا نشوفوا هاد ليفولوسيون ديال هاد لا ترانسفورماسيون. وكاينين دي ترانسفورماسيون اللي هما تري لونت، مثلا لا فورماسيون دو لاروي، يعني فاش كيتكون صدى يعني كياخذ واحد المده اللي هي طويله. اذا هذيك لا ترانسفورماسيون تري لونت. دابا غادي ندوزو نشوفو واش ما كايناش واحد لا بوسيبيليتي اننا نتحكموا في هاد لا دوري ديال لي ترانسفورماسيون، يعني بلاصه ما يوقعوا في واحد لا دوري اللي هي طويله اننا نقللوا من هاد لا دوري، يعني من لا فيتيس ديال لي ترانسفورماسيون، ولا اننا نقصوا من هاد لا فيتيس يعني تكون رابيد ونقصوا من لا فيتيس تولي لونت. الوغ هنا كنحتاجوا لي فاكتور سينيتيك اللي غادي نشوفوهم في الفقره التاليه. شنو كنقصدوا بفاكتور سينيتيك؟ هو شاك غروندور كي موديفي لا فيتيس، يعني اما اكسيلير ولا رالونتير لي ترانسفورماسيون، يعني اللي كيتحكم لنا في ليفولوسيون دان سيستيم شيميك. يعني اي عامل كي ياثر لنا على داك لا دوري دو ترانسفورماسيون كنسميوه فاكتور سينيتيك. الوغ غادي نذكروا جوج، كاين لا تمبيراتور و كاين لا كونسونطراسيون انيسيال دي رياكتيف. يعني بينوا لي زيكسبيريونس ان كل ما كانت لا تمبيراتور اليفي، كل ما كانت لا تمبيراتور كبيره، هاد لا فيتيس ديفولوسيون دان سيستيم شيميك، يعني هاد لا دوري ديال لا ترانسفورماسيون كتكون صغيره، يعني لا فيتيس كتكون كبيره. كل ما كانت لا تمبيراتور كبيره لا فيتيس ديفولوسيون كتكون كبيره، والعكس كل ما كانت لا تمبيراتور صغيره، يعني كل ما خفضنا من لا تمبيراتور راه هاد لا ترانسفورماسيون كيولي لونت، يعني لا فيتيس كتولي صغيره، لا فيتيس ديفولوسيون كتولي صغيره، يعني لا دوري كتولي كبيره. بالنسبه لا كونسونطراسيون، يعني كل ما كان لا كونسونطراسيون ديال لي رياكتيف، يعني كنهضروا على لي كونسونطراسيون انيسيال. فاش كنهضر على كونسونطراسيون راه نفس الوقت راه كنهضر على كونتيتي دو ماتيير، يعني حتى لا كانت لي كونتيتي دو ماتيير ديال لي رياكتيف ولا لي كونسونطراسيون كبيره، اما لي رياكتيف بجوج ولا على الاقل واحد فيهم، راه لا فيتيس ديال ليفولوسيون دو سيستيم كتكون كبيره، يعني كيكون عندي واحد لا ترانسفورماسيون اللي هي رابيد. والعكس كل ما كان لي كونسونطراسيون دي رياكتيف دي كونسونطراسيون اللي هما صغار، كل ما كانت لا فيتيس ديفولوسيون صغيره. يعني فاش كنقولوا لا فيتيس صغيره يعني لو طون ولا لا دوري ديال هاد لا ترانسفورماسيون كتكون كبيره، يعني كيوليو عندي دي ترانسفورماسيون اللي هما لونت. اذا هاد لي فاكتور سينيتيك مهمين بزاف، كيعاونوا لي شيميست باش يتحكموا في لي ترانسفورماسيون، واش بغاوهم لونت ولا رابيد، واش بغاو اكسيليريو من هاد لي ترانسفورماسيون، يعني لا فيتيس تكون كبيره ولا ان لا فيتيس تكون صغيره. اذا كيعاونوهم هاد لي فاكتور سينيتيك. كاين الفاكتور الثالث هو لو كاتاليزور، غادي نهضروا عليه حتى السيمستر الثاني ان شاء الله.